تعالوا النهارده نعمل مع بعض شرايح الستيك بالمشروم والصوص البني بالكريمه. الطبق ده بيتقدم في افخم المطاعم بمبلغ وقدره، مع ان هو طريقته سهله وبسيطه جدا. تعالوا يلا نعمله مع بعض نشوف المقادير والطريقه بتاعتنا. انا هنا مستخدمه كيلو من اللحمه الشرايح، منشفاها كويس من اي سوائل، وبدات ان انا انزلها في الطبق ونزلت عليها بمعلقه صغيره من الملح، معلقه صغيره من الفلفل الاسود. انا ما بحبش اكتر توابل في اللحمه علشان ما اضيعش طعمها، بكتفي بس بملح وفلفل اسود. نزلت كمان بشويه من الزيت وبدات ان انا اقلبهم كده في بعض علشان اللحمه كلها تختلط مع الملح والفلفل والزيت. عايزه كمان اقول لكم ان انتوا خلي بالكم ما تكتروش في الملح، لان احنا لسه هنحط اللحمه في الصوص، والصوص اللي احنا هنعمله هيكون حادق شويه، فمش عايزين نكتر ملح في اللحمه. في طاسه كده على النار نزلت بمعلقه كبيره من الزبده، واول ما الزبده ساحت نزلت بقى بشرايح اللحمه في الزبده وهسيبها لحد ما تاخد لون، وبعد كده هقلبها على الناحيه التانيه وهسيبها لحد ما تتشوح وتوصل للشكل اللي انتوا شايفينه ده. طلعت بقى شرايح اللحمه وبدات ان انا انزل بباقي كميه اللحمه في نفس الطاسه. لو حسيتي ان الطاسه ناشفه معاكي شويه انزلي بمعلقه من الزبده. هكرر بقى نفس الخطوات لحد ما اخلص كل كميه اللحمه بتاعتي. على بقى ما اللحمه تتحمر معايا هبدا ان انا احضر المشروم. جبت المشروم طبعا انا منضفاه كويس وبدات ان انا اقطعه شرايح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وفي نفس الطاسه اللي انا حمرت فيها اللحمه هنزل بمعلقه كبيره من الزبده، وهنزل ببصلايه صغيره كده متقطعه مكعبات او مفرومه في الكبه، ونزلت بيها في الطاسه وبدات ان انا اشوحها كده مع الزبده لحد ما دبلت وخدت لون بسيط. نزلت عليها بشرايح المشروم اللي انا قطعتها وبدات ان انا اديها تقليبه كده مع البصله لحد برده ما المشروم دبل وخد اللون الحلو اللي انتوا شايفينه ده. نزلت بقى عليه بكوبايه من الميه متدوب فيها معلقتين كبار من صوص الديمجلاس. واللي ما يعرفش صوص الديمجلاس هو بيتباع عند العطار او في منه اكياس جاهزه في السوبر ماركت، بيكون بودر وبيتدوب في ميه من الحنفيه. ما ينفعش الميه تكون سخنه علشان ما يكتلش معايا. دوبته كده في كوبايه الميه ونزلت بيه على المشروم، ونزلت عليه كمان بكوبايه من الميه علشان صوص الديمجلاس بيتقل على النار، واديتهم كده تقليبه مع بعض. وبعد كده نزلت بشرايح اللحمه وعلى نار هاديه كده سبتهم لحد ما الصوص تقل بالشكل اللي انتوا شايفينه. نزلت بقى عليهم بمعلقتين كبار من القشطه وعليهم كوبايه من الحليب. سبت بقى القشطه كده تدوب والحليب يمتزج مع صوص الديمجلاس واللحمه تشرب الصوص وكله يمتزج في بعضه كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ويعني سبتهم كده ياخدوا غلوه على نار هاديه لحد ما كل المكونات تمتزج مع بعض. وكده اللحمه بتاعتي بقت جاهزه. وطبعا لازم اتاكد ان اللحمه استوت كويس قبل ما احط القشطه والحليب. لو حسيتي ان اللحمه لسه ما استوتش والصوص تقل معاكي ممكن تزودي شويه ميه مغليه كده وتسيبيها تاني تاخد غلوه لحد ما تستوي معاكي، وبعد كده تنزلي بالقشطه والحليب وتاخد اللحمه غلوه مع القشطه والحليب كده عشان تشرب الصوص وكله يمتزج مع بعضه. وكده الطبق بتاعنا بقى جاهز. قدمت بقى اللحمه مع شويه من الرز الابيض وشويه من البطاطس المحمره، وبدات ان انا انزل كده في الطبق بشرايح اللحمه وعليها شويه من الصوص الديمجلاس بالكريمه والمشروم. وبجد طبق فخم جدا. الصوص هياخدك في حته تانية. اتمنى ان انتوا تجربوه وتقولوا لي رايكم.